يا مصطفى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط غير المغضوب عليهم بل الضالين وإلى صرع اللذيذ الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين പൊമിനിങ്ങളേലുള്ള മഹനീയമായൊരു മജിലിസിലാണ് നമ്മളുള്ളത് എല്ലാ മനസ്സിലുള്ള പ്രയാസങ്ങളും എല്ലാ വിഷമങ്ങളും എല്ലാ വേദനകളും